السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي في قناتي، قناة مريضة جديد في الطبخ والخياطة. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة سحرية بالنسبة اللي كيضروه القراجط او اللي كيجيوه الحلاقم. مع دابا هاد البرد هذا نسأل الله العافية. كاع الناس مرض بهاد المرض هذا اللي هو اللي كيكون ديما فهاد الوقيته هذه كيمرضوا الناس بالحلاقم وبالقراجط كيكونوا ناشفين وهذا. فجبت لكم واحد الوصفه صراحه انا ما جربتهاش، ولكن الناس اللي جربوها صراحه كيأكدوا عليها انها غزاله وزعما افيكاس، شي حاجه اللي هي كتكون كما كنقولوا بالدارجه دقه بطله بالنسبه اللي كيجيهم القراجط واللي كيجيهم الحلاقم زعما بصفه مستمره. ف ان شاء الله غادي نديروا هذه الوصفه هذه اللي كنحتاجوا ليها. هنايا عندنا سكينجبير عرق، يعني سكينجبير طري، الزنجبيل طري، وعندنا بصله تكون بصل يكون حمر، وعندنا بطبيعه الحال العسل اللي هو هذا هو العنصر عفوا الاساسي في هذه الوصفه هذه. على بركه الله غادي دابا ناخذوا البصله غادي نحكوها على بركه الله. هاد الوصفه هذه ممكن ياكلوها الصغار وياكلوها الكبار، يعني ما تخافوش منها. يعني غير الصغار بالنسبه للاطفال نعطيهم معلقه صغيره، والكبار بطبيعه الحال راه مزيانه قد ما كليتي فيها مزيان. ويستحسن نديروها بحال الدواء تقريبا، نديرو الصباح قبل الفطور وقبل الغداء وقبل العشاء. هذه العجوزه ديالي هي اللي كتستعمل هذه الوصفه هذه، وصراحه هي كانوا كيجيوها القراجط بزاف كيسخسخوها ملي كيجيوها. وجربات هذه الوصفه هذه صراحه كتحمد الله وتشكروه. هي اللي بقات انسيستي عليها، قالت لي والو ديريها. هي مسكينه جابت لي الزنجبيل وجابت لي قالت لي والو هذه الوصفه هذه بغيت الناس يستافدوا منها، وبغيت زعما بغيت فيها الاجر. وهذه اللي جربها وصدقات ليه يعني وعطات النتيجه، يدعي معاها. راه والله العظيم الا هي اللي بقات انسيستي عليا والو. دابا راه جايه فوق 6 شهور هذه كتقول لي ديري بنيتي الفيديو هذه الوصفه هذه راه ما خصناش نسكتوا عليها، خاص نعطيوها لكاع الناس اللي كيمرضوا، اللي كيشدوهم هكا القراجط واللي كيمرضوا بالحلاقم. خاصنا نعطيوها لهم زعما وناخذوا الاجر. دابا من بعد ما كنحكوا البصله ديالنا غادي نصفيوها، ناخذوا غير الماء ديالها، غادي نصفيوها ونعاودوا نرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما كنصفيو البصله ديالنا غادي دابا ندوزو نحكوا هذا السكينجبير حتى هو نحكوا نعاودوا ان شاء الله نرجع معكم. من بعد ما حكينا هذا الزنجبيل هذا غادي ان شاء الله نخلطوه مع الماء ديال البصله. تقريبا جاتنا معلقه كبيره مع مرش صافي. غادي نخلطوه وغادي نضيفو معاه العسل الحر تقريبا معلقه مع مرش. من بعد ما كنخلطوا جميع العناصر كنخلطوهم جيدا. هانتوما اين فوا كنديروا داك العسل مع الماء ديال البصله دغيا كيذوب لينا. هو السائل كيفاش كيجي. دابا غادي نصفي ونخليوها تقريبا واحد ساعتين تلماكانه، نغطيوها ونخليوها واحد ساعتين تلماكانه حتى يطلقوا لينا دوك العناصر، دوك القوام كامل اللي يطلقوا لينا في هاد الوصفه هذه.
غادي نغطيو هذا الفيلم هذا ونخليوها حتى تطلق لينا مزيان، نعاودو نصفيوها ان شاء الله. من بعد ما كنصفيو هاد القوام هذا، هاد الوصفه هذه بعد ما كنخلطوها وكنحكوها وكنرقدوها مع شويه ديال العسل، دابا عطاتنا هاد الشكل هذا اللي هو صراحه معتبر. ها نتوما بحال السيرو ما كاينش الفرق. ف اللي شاف هاد الوصفه هذه واللي زعما اللي عطاتو النتيجه يشكر عليها السيده اللي عطاتها، اللي هي العكوزه ديالي. صراحه هي مسكينه اللي قالت لي والو ديريها وقسميها زعما نشاركوها مع الناس. كاينين الناس مساكنين زعما اللي تيشريو الدواء وتيتمحنوا يمشيو للطبيب وهذا. فهذه صراحه الانسان علاش لا، شي حاجه اللي هي طبيعيه وهي يعني طبيعيه، علاش ما يجرباش الانسان؟ نجربوا نديروا السباب، ناكلوا الحوايج الطبيعيين. ديك الساعه الا ما جابش الله التيسير عاد الانسان يمشي عند الطبيب. فهذه غزاله غادي نشارك معكم ان شاء الله ثاني واحد الوصفه ديال الكحبه. هذه بالنسبه للوليدات او حتى الناس الكبار اللي كتجيهم الكحبه صعيبه. غادي ان شاء الله نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي دقه بطله. انا مجرباها شخصيا وجربتها الزوج ديالي، جربتها لوليداتي. زعما الصراحه افيكاس راه ملي تيشربوها الوليدات صراحه ما تيبقاوش يكحبوا حتى الصباح. قسما بالله الا هاد الوصفه هذه صراحه خطيره وتستاهل انها تبارطاجا او انها الناس كاع يعرفوها. الا ما كانوش الناس كاع عارفينها زعما راها سهله، راه كل دار فيها هاد الوصفه هذه. غادي ان شاء الله ندوزو دابا المقادير ديال هاد الوصفه هذه. هاد الوصفه هذه كتكون من فص ديال الثوم او ضريس ديال الثوم، عندنا معلقه كبيره عامره ديال العسل الحر، وعندنا الزيت العود اللي درناها يعني بالعبار. ممكن نديرو حتى 4 المعالق ديال الزيت العود، وكنحركوها مع هاد لاغوسيت هذه اللي هو الثومه والعسل الحر. غادي ندوزو ان شاء الله دابا نحكو الثومه، غادي ندوزو نحكو هاد الضريس هذا ديال الثومه. يستحسن كاع يطحن فشي طحانه اللي هي كتكون رقيقه باش يجي منيل مزيان. صافي ندوزو دابا ناخدو معلقه نضيفو العسل، هذه بالنسبه للكحبه لا للكبار ولا للصغار. صراحه افيكاس، جرباها وعاود مجرباها، وهي اللي كنعطي لوليدات والله الا هي باش كيوليو بخير وعلى خير الحمد لله. غادي نضيفو دابا الزيت العود، بالنسبه لهاد الوصفه هذه كنحطوها كما قلت لكم في هذا الكويس هذا. صافي كنحطوه في هذا الكويس وكنغطيوها بشي بلاستيك. وبحال هكا ملي كنبغيو نسخنوها للوليدات
كندير شويه الماء طايب هنايا وكنحطو كويس ديالنا هكا حتى كيدفى لينا الخليط. عاد كنهزو معلقه وكنعطيوها للدراري الصغار بالشفاء ان شاء الله العاجل لكل مريض. غادي ندوزو دابا لثالث وصفه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو ثالث وصفه. هاد الوصفه هادي بالنسبه للوصفه كتصلح للزكام، يعني اللي كيجيه الرواح صعيب ومجهد، فهادي صراحه افيكاس. انا مجرباها، كنجربها كما قلت لكم لوليداتي كلهم. يعني كندير هاد الوصفه هادي اللي هي فيها. ندوزو دابا ان شاء الله المقادير ديالها. هاد الوصفه هادي اللي قلت لكم كتكون من سكينجبير غبره، زنجبيل يعني مجفف، وعندنا العسل، لان العسل هو المكون الرئيسي في هاد الوصفات كاملين، وعندنا الحليب. بالنسبه للحليب راه ممكن نعوضوه بالشاي، لان الحليب كما قلت لكم، بالنسبه للحليب قلت لكم ممكن نعوضوه حتى بالشاي. غادي نديرو دابا دي شارجه ليا التليفون وما بقاش الفلاش، فسمحوا لي. عندنا واحد نصف تقريبا معلقه صغيره. بالنسبه لهاد الكاس عامر حتى لهنايا ديال الحليب، نص معلقه صغيره. وهاد الوصفه هذه ممكن نعطيوها حتى الدراري الصغار فوق من 3 سنين بطبيعه الحال. عندنا معلقه صغيره عامره ديال العسل. هذه انساني يشربها وينعس ديك الساعه هو في الفراش ديالو باش انها يعرق، لان الرواح ان فوا كتعرق كتولي بخير كتنفس. صافي كنحركوا هاد العناصر كلهم اللي هو العسل والزنجبيل مجفف. والحليب نوضعوه يعني مغلي، يكون مغلى جيدا، وكنوضعوه في هاد الوصفه هذه. ومن طبيعه الحال نشربوه سخون، السخونيه يعني السخونيه اللي كيستحملها الانسان. دابا غادي نسخن الحليب وغادي نوضعوه في الوصفه. بعد ما كنغليو الحليب ديالنا كنوضعوه وهو سخون. ونسيت ما ذكرتش لكم واحد المكون انا متوفرش عندي دابا، اللي هو هالس داك الفاني ديال الفليو. بالنسبه اللي ما كيعرفوش هالس، داك الفانيده ديال الفليو كتكون مجهده. نوضعوا تقريبا جوجات يعني كيديروا شي 2 دراهم. نوضعوا جوج فانيدات ديال هالس في هاد الخلطه هذه. راها افيكاس، ما تبقاو تستعملوا لا رينوميسين ولا دوليبران ولا حتى شي حاجه. صراحه هذه بالنسبه للترويحه والنيوفدايزين هذه الخلطه سحريه صراحه، غزاله. هي اللي كنستعمل انا للترويحه لا لوليداتي. فهادو هما المكون، 3 مكونات سحريات ديال بالنسبه للترويحه او المنزله كما كنقولوا ديال هاد الوقيته هادي. فهذا كما قلت لكم ديال بالنسبه اللي كيجيوه الحلاقم. وبالنسبه للقرجوطه ملي كتكون ناشفه وكتكون كتعطينا الصداع،
وهذه الوصفه السحريه الخطيره للكحبه للسعال، وهذه ديال الطرويحه او الزكام. الصراحه هادو الوصفات سحريين، يعني اللي جربهم يبارطاجيهم مع الاصدقاء ديالو او الافراد الاسره او العائله. فصراحه المكون يعني المكونات ديالهم سهله وطبيعيه وبسيطه، يعني ما تخافش منهم لا يضروك ولا يديروا لك اي حاجه، فكل شيء طبيعي. راه كل شيء الناس كيعرفوا هاد الطريقه هذه، ولكن كل واحد كيتختلف في الوصفات ديالو. كاين اللي كتصلح ليه وكاين اللي ما كتصلحش ليه. يعني الانسان يدير شي حاجه اللي هي طبيعيه واخا تخلط، راه ما كاين ما غاديش دير، ماشي بحال الدواء، ماشي بحال اللي كتخلط الدويان. فهادو هما المكونات ديالنا، وهادو هما الوصفات ديالنا اللي جربناهم وعطونا النتيجه، وحبيت انني نشاركهم معكم. فلما لا تجربوهم، ولا جاب الله فيهم التيسير فمرحبا. ونتمنوا الناس الشفاء العاجل ان شاء الله، والله يحفظ لنا وليداتنا ووليداتكم والمسلمين اجمعين. وكنضرب لكم ان شاء الله موعد فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.